دونك الا واحد طابلو لي 5 في لي كومونتير. وي خديجة الراوي 5 حفصة أوسي انتصار نهيلة سي بيان حنان سي بيان سي بيان مزيان مزيان واضح حنان واضح سي تري بيان. دونك اون افونس. دونك هذه هي لا كونديسيون فوالا لا كونديسيون الثانية. دونك هكا غادي نعاود نقراها عليكم. كوا كو سوا يو في كينتميو ل او هادو نتا كتاخدهم جوج لي فيكتور كينتميو كتسميهم كتعطيهم شي سميات U et V كتعطيهم دي كوردوني. لي كوردوني يكونوا مميزين على بعضياتهم حيت انت غتاخد جوج لي فيكتور من الاحسن واحد تسميه x1 y1 واحد تسميه x2 y2 حيت باش تميز بيناتهم. هاد لي فيكتور مالهم كتاخدهم كينتميو. طالما انت خديتهم كينتميو يعني راه لا لوا مطبقه عليهم وحتفظ بهاد لا لوا عقل عليها لان تحتاجها من بعد. من بعد شنو كدير؟ كتجي تبين هادشي اللي عندك. شنو عندك؟ قال لك بين باللي يو بلس في كتصاوب شكون هو يو بلس في. عندك يو عندك في دونك يو بلس في راه هو هذا. بين باللي يو بلس في راه كينتمي ل او. هاد يو بلس في راه سي ان سامبل فيكتور وباش ان فيكتور ينتمي لشي اونسومبل كيخص تطبق عليه لا لوا ديال لونسومبل. دونك داكشي اللي درنا هاد لو فيكتور طبقنا عليه لا لوا قدينا شويه الحساب لقيناها كتساوي صفر. دونك يو بلس في راه كينتمي ل او 1. دونك فوالا لا كوريكسيون. بيان سور غادي نخليها لكم دونك راه باينه جو كخوا ترجعوا ليها من بعد في اللايف ديروا بوز ونقلوها اون ديتاي الا بغيتوها. دونك غادي نمشي ندوز لا كونديسيون الثالثه. دونك دائما عقلوا راه فيريفينا لا كونديسيون الاولى وتحققات لا كونديسيون الثانيه وتحققات فينالمون لا ديرنيير كونديسيون اي اون افونس. دونك هنايا لا ديرنيير كونديسيون شنو كيقول لك؟ كوا كو سو سوا ان يو ابارتيان ا اف كوا كو سو سوا ان لامدا ابارتيان ا ار. اش كيخصك تفيريفي باللي لامدا يو ابارتيان ا اف. يعني شنو؟ كيف ما بغى يكون ان فيكتور من اف و ان سكالير من ار. سكالير هو عدد ثابت. خاصني نلقى شنو؟ باللي داك السكالير العدد في الفيكتور راه بيان سور يعطيني ان نوفو فيكتور. هذاك نوفو فيكتور خاصني نشوف واش كينتمي ماشي الاف بليتو دونك او 1. دونك كيما كنغلط في هذه او 1. دونك تشوفوا واش كينتمي ل او 1 ولا لا. الوغ شنو غادي نديرو عاوتاني؟ كناخدو هادشي كيف ما درنا في الاول. غادي نقول غناخد واحد الفيكتور يو عطيه دي كوردوني x1 y1. هذا حنا كناخدوه كينتمي دونك كينتمي ل او 1. طالما كينتمي كيفاش غادي يتكتب هو؟ كيفاش غيتكتب الا كينتمي؟ حنا عرفنا كينتمي دونك غيتكتب على شكل x1 بلس y1 ايكال 0. باش عرفتها كتساوي صفر حيت كينتمي. من بعد شنو قلنا كنديرو؟ كنشوف لامدا يو واش كينتمي ل او 1 ولا لا. شكون هو لامدا يو بعدا؟ لامدا يو هو لامدا في الفيكتور يو. يعني غتعطيني شنو؟ بحال النشر لامدا x1 لامدا y1. هذا راه عاوتاني سي ان نوفو فيكتور حتى هو عنده الاكس ديالو وعنده الاي ديالو. سي بون. حتى هو فيكتور عادي جدا عنده الاكس وعنده الاي. سي بون. الوغ من بعد قلنا هذا نشوفوه واش كينتمي. دونك هذا واش كينتمي لاو واحد او لا. دونك باش نعرفوا واش كينتمي لاو واحد ولا لا غيخصني نابليكي عليه لا لوا ديال او واحد. شنو كتقول لي لا لوا ديال او واحد؟ كتقول لك شد الاكس زيد عليه لي خصك تلقى صفر باش تعرفوا كينتمي. الوغ الاكس شنو هو الاكس هنا؟ سي لامدا x1 زيد عليه الاي. شنو هو الاي هنايا؟ سي لامدا y1. ما غنديرش كتساوي صفر ما عرفناش الله اعلم. داكشي حنا اللي بغينا نعرفو. الوغ هنايا شنو غنقدروا نديرو في نظركم؟ عندك لامدا x1 بلس لامدا y1 شنو غتقدر دير ليها؟ بيان سور حاجه وحده اللي تقدر دير هو تعمل بلوندا. الوغ اون ميون فاكتور لامدا فاكتور دو x1 بلس y1 كتساوي صفر ما عرفناش. ولكن نقدر نتامل في واحد القضيه. هاد x1 بلس y1 راه هي هذه اللي عندنا هنايا x1 بلس y1 كتساوي صفر. يعني هذه راه كتساوي صفر. الوغ لامدا في صفر شحال هي؟ راه هي صفر ديريكتومون ايكال زيرو. الوغ ردوا معايا البال. ها حنا ابليكينا على لامدا يو ابليكينا عليه لا لوا ولقينا في النتيجه صفر. اش كيعني هذا؟ يعني دونك لامدا يو راه كينتمي ل او 1 تو سامبلومون. حنا لقينا كينتمي ل او 1. ودابا نرجعوا من الاول. فيريفينا لا كونديسيون الاولى لقينا الزيرو دو كينتمي. فيريفينا لا كونديسيون الثانيه لقينا يو بلس في كتنتمي. ولا كونديسيون الثالثه لقينا لامدا يو كتنتمي. اش كيعني هادشي كامل؟ الوغ او 1 est un
sous-espace vectoriel. Alors, E1 est un sous-espace vectoriel. تحققوا لنا les conditions بثلاثة بهم. Donc, راه sous-espace vectoriel. هكا كنديمونطريو les sous-espaces vectoriels. ومن الأحسن تتبعوا بنفس الطريقة نفس الترتيب ديال الشروط، لأنه غادي الترتيب تزايدي من ناحية الصعوبة. علاش؟ لأنه إلا مثلا ما تحققش لك الشرط الأول ما تحققش صافي نسى التمرين ديريكتومون، راه ني با سوز اسباس فيكتوريال بلا ما تضيع الوقت في لي كونديسيون الاخرين. واحد يتحققوا راه كيبقى ني با ان سوز اسباس فيكتوريال. الوغ غير واضحه هاد لا بارتي وواضحه الطريقه باش برهنا عليها، غتقولوا لي 5 في لي كومونتير باش ندوزو للتمارين الاخرين. C'est bien, donc nous avons là 5, 5. La même chose chargée à 5, 5, c'est bien. بروف ورينا واحد الطريقة اللي نعرفو بهم واش سوز سباس فيكتوريال بلا هاد الطريقة حيت وراها الصياد للطلبة. دونك بيان سور كاينة اون اوتر ميثود، فعوض ما كنعوضو دوك هاديك لا ميثود بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل مع لي زيكس و يغريك كيتلفوهم. دونك كاينة طريقة ديال الحساب، داكوغ، كتعوض بأعداد ماشي بالمجاهيل، كتعوض بأعداد، ولكن ديك الطريقة ما كتخدمش دائما، ماشي ديما، غير في بعض الحالات غادي نشوفوهم معاكم. سي بيان يوسف 5 5 سي تري بيان. الوغ نكملو. دونك هنايا غادي ندوز لونسومبل الثاني، دونك لا اما من التيدي ديالكم. دونك E2 x, y appartient à R carré tel que x plus y égale 2. Donc, c'est l'ensemble. D'accord? Donc, on a la même question. Wesh E2 est un sous-espace vectoriel ou là? Pour savoir si c'est un sous-espace vectoriel ou là, car c'est vérifier les trois conditions. أولهم نشوف واش فيه l'élément neutre ولا لا. شنو هو l'élément neutre ديالو هنايا؟ هو 0 2. علاش 2؟ حيت هو فيه R2. alors واش هذا كينتمي ل E2 ou bien non؟ 0 2 شنو هو؟ هو الفيكتور 0 0. دونك واش كينتمي ولا لا غنعوضو ونشوف واش كنلقى نفس النتيجه اللي هنا. شنو كاينه النتيجه هنا؟ كاينه جوج، غنعوض. الوغ 0 هاد O2 راه هو نيت 0 0. الاكس ديالو فيه صفر والايكغيك ديالو فيه صفر. واش كينتمي ولا لا؟ غنشوف الاكس اللي هو صفر زائد الايكغيك اللي هو صفر شحال كتسوى؟ صفر زائد صفر هي صفر. ولكن انا شحال عندي هنا؟ عندي جوج، والصفر راه ماشي هي جوج ديريكتومون، ما تحققتش ليا لا كونديسيون الاولى. دونك E2 n'est pas un sous-espace vectoriel. C'est bon. بلا ما نفيريفيو لي كونديسيون الاخرين ما كيهموناش، اللي كيهمني هو انا لا كونديسيون الاولى ما تحققتش ديريكتومون راه ماشي سوز اسباس فيكتوريال. واش واضحه الطريقه؟ واضح الجواب؟ الا واضح 5 5 في لي كومونتير اي اون افونس نشوفوا المثال اللي من بعد. دونك المثال الثالث مهم.